كتعرفوا جميع اليوم كان التقديم ديال الخزان، التقديم ديالو على خلفية شكاية ديال الأخت غيتا بنت ختو الأخ الزروالي. هاد الشكاية اللي دارتها به غيتا بعد ما تعرضت من طرف الخزان للسب والقذف والتشهير تشويه سمعة. حنا هادشي راه ماشي كنقول لكم التهم، لا تنقول لكم اشنو وقع في المواقع واللي سمعناه واللي فعلا نددنا به، وما يمكنش بحال هذا الشيء يستمر في المواقع. فاليوم كان التقديم ديالو، وكما كنعرفوا كنا انه الملف ارجع للضابطه القضائيه لان النيابه العامه امرت بتحريك جميع الشكايات اللي مشات للحفظ واللي كلها على الخزان. فغادي يستمعوا ليهم ربما اليوم وعاود يكون التقديم عنده غدا الا استمعوا ليهم كاملين، او غدا، هذا على حسب شكون اللي غادي يحضر. كما عرفتوا ان العاقه باغيه تركب على الموجه، وهذا هو اللي غادي نهضروا عليه وغادي نفسروه مزيان في هذا الفيديو ديالنا الخفيف الظريف. كنتمنى تتابعوا حتى الاخير، كاينين معطيات جديده غادي تعرفوها معايا في هذا الفيديو. كنشكركم على التفاعل ديالكم، كنشكركم على جميع ما كتقدموا لهذه القناه المتواضعه. المتتبعين ديالي نسيت ما سلمت عليكم، ومبروك وعواشركم كي بقيتوا لاباس عليكم. كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال دائما يا ربي، وعواشركم مبروكه بالصحه والسلامه ليكم واللي عزاز عليكم، والله يرحم اللي ماتوا، واللي عنده شي مريض الله يشافيه، الله يوفق جميع من اجتاز سواء البكالوريا او غير اي امتحان، الله يوفقهم جميعا. كما عرفنا اليوم قلت لكم انه اليوم كان التقديم ديال الخزان اللي ما خلى ما حط في الحقيقه في الاخت غيتا التي لا تمت بصله للمواقع. تعاطيتي انت والزروالي، سب لك امو، سبيتي لي امو، سبيتي له با، سب لك باك، المهم داكشي بيناتكم. هاد البنت هادي اشنو دخلها في الوسط؟ ولكن حمى الادسنس دابا جا موعد فين غادي اديو الثمن. شي الناس اللي كتدخل الادسنس بالعرام والناس اللي فرحات بالادسنس ديال الملايين، فجاء الوقت فين غادي يديو الثمن. شنو كنت كنقول لكم من زمان متتبعين ديالي؟ صبرا جميلا. انا ما كنهضرش هنا غير على الخزان لانني لا اشخصن الامور، كنهضر على كل من دار الذنب يستاهل العقوبه. ومنين كنهضر تنقول لكم كل من يشوه صوره المغربيات او الاسر المغربيه فسوف يتعرض للانتقاد، وكذلك ها هو غادي يتعرض للعقوبه. فالقضاء راه تنقول لكم القضاء ما تيلعبش، خصوصا دابا هناك منصه ابلاغ على مثل هاد القنوات هادي، لان المحتوى اشنو؟ القذف، السب، الشتم، تشويه سمعه، ما مقبولش. اللي بغاو يكون كيفما كان نوعه. دابا بعد ما تعرضت الاسره المشوهه العاقه والبقاء لهجوم من طرف المنصات اللي كتدافع عليهم، منصه وقنوات اللي كتدافع عليهم واللي كتستر عليهم واللي كدير لهم، راه فضحاتهم قالوا على لسانهم. يعني كنقول لكم داك الشيء اللي سمعت، قالوا درنا لهم الصواني وطلبونا على الصواني، وفي التالي ما كنشوفوا حتى حاجه. اذا بينا داك النهار طالعه العاقه فرحانه قالت كنت نشمت، ولكن المهم زعما الخزان تسد. لا تشد، لا ماشي تشد على العاقه، الخزان غيتا، الاخت غيتا هي اللي دارت به شكايه، ماشي العاقه. غير النيابه العامه تحركت على وجه السرعه وجمعات داك الشكايات، غادي يجبدوا له كل شيء كما تنقولوا. الشكايات اللي عليه كامله غادي يقلبوا، من طبيعه الحال غادي يقلبوا هادي وهادي، وغادي يستدعيو الاطراف اللي دايره شكايات، ومن ضمنهم كاينه العاقه. اما نهار كان باها كيمرمد شرفها في اليوتيوب، ونهار كانوا كيتداروا الصواني باش يتدار محامي ويتدار شكايات، هما كان كلشي تيديروه في جيبهم سيدي قاسم ويتخشاو في الجيوب، ما كانتش كتقلب على
انها لوا دم وجهها، انا والله ما نسامح، انا والله ما كانوش كيتبعوا شي شكايه. وقالها الاستاذ الداودي، قال لك عمرهم شي شكايه كنعيط لهم وما تيجاوش، ما كيتابعوش. راه قلت لكم في الفيديو ديال الصباح البقه منين قالت لكم مشيت لمكناس ودرت فعلت راني واقفه على شغلي، مشات تسارات وبدلات كسوه وتعرضت للسب والقذف والشتم من طرف ناس مكناس في قهوه اللي ما خلاوش ليها، ومن بعدها رجعت بحالها. هاد الشيء تنقول لكم انا باش تعرفوا الاستحمار ديال هاد الناس فين واصل. انا مشيت لمكناس صوره حدا المحكمه، انا مشيت للمحكمه حقا راني درت شكايه، العاقه شكايات، العاقه غتركب على الموجه زعما راه بسبابها، لان خصنا عاود الادسنس يبقى يدخل. هاد حمى الادسنس اللي راه كلشي دابا تيأدي، راه هاد الخزان براسو تيأدي ثمن حمى الادسنس هو الطمع والجشع، نكونوا واضحين. هذا هو النوع اللي كيطمع، هذا هو النوع اللي ما تيحمدش الله ويشكر على خبيزه عطاها له، كيطمع في كثر ويبقى غادي وكيتهافت غادي كيزيد بغا اكثر بغا اكثر بغا اكثر، حتى قالك مول الكرش الكبيره يديها كامله ولا يخليها كامله. العاقه كذلك، نهار كانوا الناس، دابا نهضروا في الموضوع، نهضروا في المنطقي. نهار خرج باها كيزغرت على الخبره اللي خرجات وخارج كيزغرت وكلشي ولا همهم شي حاجه، مطلعين الادسنس ومطلعين الفلوس ودايرين فيها زعما بانهم واعرين. دابا غادي يديروا بان راه حقا ما حقا، راني مشيت محامي وحضرت وبانني راني حتى انا الشكايه ديالي راني لا النيابه العامه، راه هذه خطوه ديال النيابه العامه وليست خطوه اي شخص، من غير الشكايه ديال الاخت غيتا اللي كانت السبب في هذا الشيء كله يتجبد الخيخ. الخيخ دائما تنقول لكم ان هادوك الناس موراهم الخيخ، وكذلك هادو اللي كيكونوا كيطلعوا بديك الجرأة وبديك الوقاحة الكبيرة بديك الطريقة هكاك بدون خوف، بحال اللي ما كاينش قانون في البلاد، فعرفوا هادوك الناس وراءهم ما وراءهم. ومازال كنقول لكم انا ما تنشخصنش الامور، ولكن حنا على يقين ان كان هناك من كيزند لهم الفخرات، داك السوبر شات وهو كيسب. واش بالله عليكم انسان سوي في عقله غادي يصيفط سوبر شات لواحد الانسان كيضرب في عرض مغربيه بنت بلادو؟ بالله عليكم واش كيف يعقل ان لايف يتجمعوا فيه اموال طائله وفيه سب وقذف من جميع الانواع اللي تجيكم على بالكم؟ شكون هاد الاطراف اللي كتعطي لهاد الناس هادو هاد القوه وهاد الكتاف كيسخنوهم لهم وكيطلقوهم في المواقع؟ وهذا الشيء اللي كنت كنقول دائما، تنقول لكم انه عبر المواقع كتمرر اشياء خطيره جدا، خطيره فوق ما كتصوروا، ومن حقكم تخافوا على ولادكم ونخافوا على ولادنا كاملين، لان هذا الشيء اللي كيتمرر ليس بالسهل. كما كنقول لكم دائما المواقع ما تدارتش باش ان يتقال فيها كلام نابي، ما تدارتش باش نكونوا حنا فرجه للعالم، ما تدارتش باش يتسبوا فيها المغربيات الشريفات العفيفات. هادشي دابا كنقول لكم ديالكم ديالنا اشنو خلى البراني ما يقول. ما علينا، غادي نرجعوا لموضوعنا. كما كتعرفوا هادشي راه يجينا نهضروا فيه، يعني خصنا ليه ما نعرف شنو، ولكن الحمد لله قلت لكم، كنت قلت لكم عقلتوا قبل ما تكون منصه ابلاغ، كنت قلت لكم واحد الكلام، قلت لكم راه القضاء راه داير خدمته على قدم وساق، وكونوا على يقين. الا كتذكروا معايا قلت لكم كونوا على يقين بان كاع القنوات اللي فيها وساخه وعفن واللي داير شي خيخ كلشي غادي يتجبد بالسطر تاع بشويه بشويه. راك واحد هادي تاكدوا منها. ودابا كاينه حمله وكاينه منصه ابلاغ، فاذا دابا اللي دار الذنب يستاهل العقوبه، وحتى شي واحد ما يقول انا ما درتش ولا انا تسبيتي كاين قضاء تمشي دير شكايه صافي، ما غاديش نوض انا وزيدون. هنا نحن بصدد سب
فتاة لا علاقة لها بالمواقع. فاليوم الخزان من طبيعة الحال تجبدات شكايات أخرى اللي كانت دارت في حقه، وهذيك الشكايات حركتها النيابة العامة. ومن طبيعة الحال كتعرفوا أن كاع اللي الفتيات أصحاب المواقع ومن ضمنهم العاقة اللي بانت حاليا باغية تركب على الموجة باش يبينوا المنصة أننا ها فلوسنا شتي حنا حركنا، ولكن حنا عارفين أن ما حركوا حتى شي حاجة، ما زعزعوش ساكن واحد، أنه ما عندهمش مع تحرك الشكايات أو اللي حرقوا فلوس على شرفهم، لأن لا شرف لهم ولا كرامة. هما باعوا كل شيء من اجل الادسنس. وملي كنقول لكم باعوا كل شيء ماشي باعوا حوايجهم، باعوا كرامتهم وباعوا شرفهم وباعوا لحمهم وباهم باعهم في المواقع من اجل الادسنس. فهناك فرق ما بين وحده دارت شكايه على شرفها وتضرب لها في العرض ديالها، وحده تاجرات بشرفها وعرضها هي وباها ومرات باها وجداتها وكل شيء مدة 2 وهما كيتاجروا ويشريو في العقارات بالكرامة ديالهم وبالشرف ديالهم. هادشي كله دابا عاد جايه باش غتركب على الموجة وتقول لكم حتى انا راني زعما لا، ما كاينش هاد الكلام. كونوا على يقين انه هاد الخطوه هادي كانت من طرف النيابه العامه، وفي انتظار كتعرفوا ان هاد المسائل كتم يعني تقديم كيتم في سريه. الملف مشى للضابطه القضائيه في انتظار نعطيكم الكواليس كما هي. راه ما درت لكمش لايف لان ليس هناك شيء زعما غادي انا مس تعرفوني ما كنبغيش غير نحل لايف كوم صا هكا، غادي نحل لكم حتى نعرفوا اشنو كاين، شكون اللي كان المحامون اللي حضروا، شكون اللي كيآزر الخزان اللي زرفوه. ما سوا ديزو ماشي زرفوه، كل واحد عنده عقلو في راسو كيفكر به طمع. دابا غنشوفوا هاد الناس اللي كتصفق لمثل هاد الاشخاص اللي كينشروا التفاهه. كنشوفوا هاد الناس اللي كيعطيو السوبر شات وكيمشيو بحال هادو الناس. ها هما ها هو كانت الشيفوره قبل ياك شفتو هي دوزات 6 شهور. دابا ها حنا بصدد ما نعرف شنو غادي يكون بصدد الخزان، ومازال العطي يعطيوك. ملي كنقول لكم مازال العطي يعطي لان تيكونوا صحاب ورباعه وباعه من طبيعه الحال جبد نعطي حتى غادي تجبد كلشي، وبخصوص ان كاين هاتفين وحاسوب وما عرفناش اشنو فيهم. ففي انتظار نعرفوا بعدا شكون اللي معاه، اشنو داروا معاه هاد الناس اللي كانوا كيصفقوا له، شنو خسروا عليه، واش غيخسروا عليه تضامن لايف تضامن كلنا واش غيخسروا عليه فعلا داكشي اللي وعدوه به. من الطبيعي غيكونوا وعدوه، راه في التعاليق كانوا كيعطي دير ايوا غادي نشوفوا. ولكن في الاخير اش تنقول لكم، اللهم لا شماتة، كيبقاو الوالدين هما الضحيه فهاد الشي كامل. الوالدين تيبقاو مقطعين، الام ديالهم مريضه، الواحد قبل ما يطلع ويبدا يطلق كلام غير طلق جيبيا فمو قول على قول الشنيتي كجيبيا فمو قول، حتى نوصل انا نضرب حساب ان عندي ولادي، عندي ميمتي، عندي راجلي، عندي ولادي، عندي بزاف الناس كتنتظرني، الناس باغياني نبقى قبالتها، باغياني نبقى نهضر معاها، ما باغينيش في السجن. قبل ما نفتح قناة ونقول غندير محتوى ديال الانتقاد نكون قد داك المحتوى، ماشي ندير محتوى نقول كننتقد وانا جالس كنسب ونضرب في اعراض الناس ونسب ونقذف فتيات لا علاقة لهم بالمواقع وما خفي كان اعظم. فهاد الشيء اللي كاين بخصوص موضوع الخزان. في انتظار الكواليس الجديده غادي نوفيكم بها ان شاء الله. الا كانت مستجدات اليوم بالليل غادي نخليها لكم اليوم بالليل، ما كانتش غنخليها لكم في الصباح ان شاء الله. كنشكركم على حسن الاستماع، الى فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.